عندي جيت عند la bonne personne parce que انا ندير غير les déo crème et surtout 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 les meilleurs تاع Bioness. عشقي يا ارواحي نوريك وحده كيما راكي حابه. قالت لي خصني déodorant مرام كريم الكا، نسيتي الكا، تريح نظافة وصابون فقط تاع l'aloe vera. هادي هاي لك ترى الداوين درت منها. هادي تاع l'aloe vera تريح نظافة وصابون فقط، ما تريح لا ال coco لا cerise لا floral لا منوا non. بسم الله الرحمن الرحيم. هادي l'aloe vera تاع Bioness تريح الا ريحه الصابون. يا اختي وش نقول لك، اذا تبيض تبيض، واذا transpiration تنقص، واذا ريحه تخليك تفحفحي. الله الله، تريحي نظافة the best. هادي تاع Bioness، دوك نصورها لكم bien، كابتوريوها وحوسوا عليها اللي يحبوا روايح savonné في les déos طبيعيين.